هذا هو المسجد عن قرب يعني، مسجد أورتاكوي الكبير في منطقة بشكتاش على البحر طبعا. وما شاء الله الفيو بجنن يعني. هاي المسجد تمام، وهي البحر على طول. يا سلام. بس صراحة حبيت موضوع تغطية المسجد، باب المسجد بالجلد، يعني بيحفظ المسجد من التراب والغبار والدوشة يعني بشكل عام. صراحة جميل. بعدين جاي طراز عثماني، يا سلام. طبعا الحين حنفوت جوا المسجد. بسم الله الرحمن الرحيم. حذاء بلا مؤاخذة. طبعا عند الاتراك عيب جدا تفوت المسجد وانت مش لابس الجرابات، لازم تحط الحذاء في المكان المخصص له. طبعا اول ما تفوت المسجد في هاي التنانير النسائية، هي لشو؟ هي للسياح. مثلا انت سائح جاي تفوت المسجد، بيخلوك شو تلبس هاي التنورة النسائية علشان تخفي المرأة ما بها من عورة. مناديل نسائية يعني، مش لابسة منديل، مش حاطة على راسها أيتها شيء، فلازم تحط على راسها صراحة احتراما للدين الإسلامي. دخل المسجد، تفوت المسجد قسم النساء. الانبهار بيجيك أول ما تفوت جوا. طبعا هذا سائح جاي يعني، تحفة فنية من الداخل ما شاء الله، تحفة فنية. الإمام لما يطلع يخطب عاملين الإمام مسجد صغير داخل المسجد، يا سلام. فوت الإمام ثانية بس، هو ممنوع بس لازم نفوت جوا. شوف الأمور، حتى صوف الأرضية السجاد جميل. هذا المسجد إيش اللي بتميز فيه؟ صراحة شكل حلو. من البناء بسموه البناء القببي. المسجد بيكون فوقه في مثل قبة كبيرة بضم كل مسجد. الشيء الثاني موقعه الجغرافي مهم جدا بالنسبة لإسطنبول، يعني هو جاي في منتصف إسطنبول، في كل المعالم السياحية في إسطنبول، وكل السياح بيتصوروا عند هذا المسجد وما بيعرفوا عنه شيء صراحة. يعني مساجد تركيا ما شاء الله مليانة بالنجفات معلقة من السماء. والله الواحد لما يصلي بيخاف للطالع عليه من فوق. صراحة المسجد من الداخل جميل جدا. صراحة بتحس حالك في كنيسة والله، مش في مسجد. يعني الحمد لله نعمة الإسلام، بس يعني مش لهالدرجة زخرفة في الدين بتكون. والله يعني حلو جدا من الداخل، بس لا أعتقد يعني هو بالمقام الأول للصلاة أصلا. هو سياحي، معلم سياحي بشكل عام، لأنه المبنى من برا حلو من جوا حلو. في تركيا اللي بيأذن في المسجد أو اللي بيقرأ القرآن بيكون هذا مكانه خلف المصلين. والإطلالة برضه بتجنن يعني. المسجد ما شاء الله هو يعني تحفة فنية مش مسجد. بس صراحة المسجد كوم صراحة، وهذه لشو مش عارف صراحة. تقرأ فيها قرآن إيش تسوي لا أعلم. هاي السلم، هاي السلم اللي بيحط يستخدموه لتطلع فيه على هذه الفنجال، فنجال القرآن. بعدين صراحة اللي بيميز المسجد المأذنة الأولى، المأذنة الثانية، القبة الجميلة، والواجهة اللي بتكون عن طريق البحر. أول ما تركب السفينة تمشي شوي على طول بكون هذا المسجد في وجهك.